فيكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map عربي خاص برمضان، واليوم معي محمد وفايروس. يا هلا وسهلا، يا هلا هلا هلا. اصبر ما عندي انا. يلا يلا ها. ما عندي. يلا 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 دفني دفني، ما تسبقني، ما تندف والله ما تندف. اليوم جايب لكم map رمضان بمناسبة رمضان، الشهر عليكم مبارك، يعني قلتها قبل وبقولها مرة ثانية. وهنا اوه حاط الحركة، وشو هنا تغير skin ك. شو بوريك، شو اسمه، بوريك شو اسمه اذا حط كود VSL وش يصير؟ ايه شوف وش يصير، شوف وش يصير. اصبر خلينا نشوف كذا. يلا 1 2 كود VSL شباب، كود VSL، VSL ما حد حاطه شباب. يو جوردن الطيار، يا ساتر عيال يستهبل ذا. اكيد حطيت كود VSL وشريت من item shop صح؟ اكيد طبعا 100%. يا رب انك تسامحني. ترى ما يصير شيء يعني احد بس يحط كود VSL ما في. عجبتني هذه الانوار وكذا حركات. بسم الله okay خلونا نبدا. شوف شوف شوف. طيب انا دقيقة يمديني امشي. okay ثاني بقول لي كذا فخار. بيض الله فيسك حبيبي. شايف كيف اضبطك هنا، انت تمشي وانا المرافق، عارف؟ اوه لا الله اكبر، الله ياخذ بيسك. انا جرب هوشت لهذا، فهمت؟ يوم جيت بنط ما نطيت. انا قلت جيت بنط ما نطيت، ما قلت لا تنط. ترى في فرق يعني. طب اسمع، يمديك تهوش لي؟ تعال تعال هوش هوش هوش. يلا يا ساتر صوت space. سمعت صوت space؟ بالله عليك. يا ساتر يا ساتر. الو ايش سويت انا؟ والله ما ادري. روح عليك، لسه في عندي الخبرة حقتك. الو ما ينط شباب، ما ينط والله ما ينط. شوف هذه حقت روقان. شوف يمين والله ينط يمين، خلاص ينط بس تو ما نط ليش؟ بيض الله وجهك، سود الله وجه ابليس. على طول مات ممداه. الو فخ ما يشتغل. لاحظت؟ ما تشتغل اللي على اليمين اليسار ما تشتغل. طيب انا ابغى اروح هنا. طيب وي وي هلا ابي شباب، كنت VSL شباب. ادري اني شغلتكم بس يا محمد والله كنت بسويها قسما بالله. انا على بالي انك هوشت ايوه. طعم السواقة. بسم الله بسم الله. كذا حلو، بعدين كذا، بعدين لا دفيتك. easy easy. النط الاولى وانا بهوش ثاني، ما عليك. النط ورا بعض. روح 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 روح. الله عليك. هلا ضيق يا محمد. ايش يقوم هذا؟ اسمع خليك كرت في الدق. عشان الباب ولا ما كنت تتهوش؟ خلاص وخر. كنت قبل شوي كيف كنت؟ ما ادري. الباب الباب كان مغطي، تعرف ما ادري شلون اشرح لك هذه. روح روح روح. ال aim يا محمد. الصراحة ال aim عليهم ملاحظات مرة. الو ليش نطيت ثاني انا؟ المفروض ما نط ثاني بس انا نطيت ثانية. رمضان كريم شباب، والله الديكور يعني يجي منه صراحة. هو وصلني هنا حلو. وين؟ شوف شوف بعلمك طريقه سهلة مرة. يلا. الايه محمد. الموت. يلا. الله عليك. كربي كربي تراني مهارة. يلا يلا الحين نشوف المهارة. كسر ثلج. ايوه بس. بسم الله. اوه عاد هذه ليه؟ انا بقول لعبتي. الحقيقة النطة الأخيرة ما ادري ايش صار. yep. ايه ما هي النطة الأخير. ليه؟ ما ادري كم خلصنا من stage، 8 دقائق لنا الحين. اتوقع خلصنا والله ما ادري. اتوقع خلصنا والله ما ادري. سالفة شبابي. الأخيرة ما تنط زي البشر والناس اي فلازم انك تقعد شوي. وقف. لا استهبال اللي قاعد يصير، والله استهبال. يعني okay من زمان على المابات بس مو بهالدرجة. سود الله وجه ابليسك. واقف الايه؟ يا اخي لحظة عشان بنط. دق flasher طيب. بسم الله. اصبر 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 اصبر. اسكت اسكت. خلاص يلا. بسم الله ولا بركة الله. بسم الله اصبر. والله احس انها مرة واحدة صدقني. والله انا حاولت اسويها ترى مرة واحدة ما شوف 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 جاني lag. حلو انا عرفت شلون هذه، عرفت شلون. القهر والله قهر شبابي. استهبال. سؤال هذا ايش وضعه؟ هذا اللي هنا وشو هذا؟ عشان يوقفك والله ما له دخل يعني. ما له دخل. تعال تعال تعال. رمضان كريم. okay ثاني واحدة فيها البلاء. لازم نوقف، لازم نوقف صدقني. انا عندي حل. والله ثاني واحدة فيها بلاء والله. اصبر بجرب حركة اني انط. لحظة تكفى لا تجي يا لوم. انا بجرب حركة اني مو بنط على اخر شيء، لا انط قبلها بشوي. فهمت الحركة؟ كذا. yep. لا لم تزبط. 2000 years later. الله وشو؟ خلصتها. وين؟ يلا انا استاذنك، سلام عليكم. تعال تعال، لا تناظر تحت، ناظر فوق. okay. نط النطه الاولى، بعدين الثانية، بين الباب الثاني والثالث المسافة هذه امشي عليها شوي ثم نط، فهمت؟ 2000 ليز ليتل. ليز حلو. انا بحاول امشي ال level اللي بعده. خلاص cancel. والله العظيم ما توقعت اني اخلص، قسم بالله طولنا فيه. كلنا دقيقة، 8 دقائق، ساتر. 10 دقائق يا الغالي. حلوة حلوة حلوة. انت امشي في الاخيرة، امشي شوي بس، فهمت؟ عشان يمديك تنط بعد الباب، عشان ما يصقع راسك فوق، فهمت؟ يعني انزل على الطرف. صح عليه اخيرا. والله صح. طلعت easy ولا انا غلطان؟ لا مو ب easy، من مقلتش ال map لو تلاحظ ما ضبطت معنا الا في اخر شيء، سبحان الله، وقبل نسويها ما تضبط. تعال نط. كيف؟ عشان كذا يقول لك لا تستسلم للحياة. نعم استسلم للباركور. طحت معاك ترى. خويه ما يخلي خويه. لا خويه ما يخلي خويه. يا ريت امشي امشي. شوف يلا. اوه الفخ اللي قدام نسيته، روح روح. خويه ما يخلي خويه وقت الشدايد. ما الشاول. تعال بس عند اخر واحدة ابشر بي، بطب محيفره. ما يحتاج يا رجال. الله ياخذ بليسك، طلعت لي فخ. ما ساعد. ما عليك، اسمع قبل ما تنط. خله انا بزينها ما عليك. الله ياخذ بليسك بغيت اموت. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يلا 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 يلا. ايوه. اوه اي يمشي يا شيخ. والله نحاول. easy الافخاخ. ايه الافخاخ ذي عاد لعبتك. كذا حلو، بعدين كذا، بعدين كذا، بعدين كذا، بعدين تكمل انت، بعدين كذا، بعدين في فخ كان في تحت صح؟ يقطع ام. خلا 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 كذا، بعدين كذا، بعدين كذا، بعدين كذا، بعدين لا الباقي الاخير. يا بيض الله وجهك حبيبي. اول ما تيجي قل لي. ها يلا دنعم. باقي الاخير؟ اوه okay. والله يا اخي هذه الفوانيس حلوة يا اخي، مرة حلوة ترى طالعه. yep. الو. اوه نتحداها ما نلمسها، على بالي ان نرقى فوقها. okay انا هدت معي. okay. الو. ليش انسى؟ دقيقة ايش السالفة؟ في نطه؟ اول واحدة يمين بعدين ثاني واحدة يسار، okay؟ اول واحدة يمين ثاني واحدة يسار. في نطه في نطه في نطه. والله في نطه. okay خلصته. لا ما خلصته. هذا كيف؟ هذا تزحلق وتنط، فهمت؟ ايوه. اي جوي خلاص سهل. easy easy يا راعي ال map. طيب الحين okay ما نمشي من هنا يعني. okay. لا من هنا. هذه لعبتي هذه لعبتي. اما لعبتك. والله اني ما دريت انه يطلع الفخ. يستهبل ذا الفخ، يطلع ولا ما يطلع ذا؟ okay easy easy boy. بس نطلع الثاني والثالث انا بطب. يلا روح. الله ياخذ ام الضيقه. تستهبل. شفت؟ لا لا دقيقة، شفت اللمبات اللي فوق؟ قاعد فيها؟ yep. اضغط click يمين. القم quick scope. اصبر. روح. تكفى. القم. كيف ملابسي الحريقه؟ ولعه. كيف مولعه؟ يا ايوه ايوه. بسم الله. لا لا عكس عكس يا غالي. ها؟ عكس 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 يا الفاي، عكس. اما عكس. بوريك ملابسي انا. راح محمد. اوه هذه دزه. yep هلابي ذي fresh. والله سهل. قاعد اموت انا على طول. سهلة ذي مرة يا ولد تستهبل. يا محمد هنا بعد. yep yep. درم. هذه تكمله نفسها، يرجعك نفس المكان. شوف نفسها بالضبط. الو وين اروح؟ okay هنا. هذه تنط على بدايتها ونهايتها شيء زي كذا يا اخي، ما عرفت لها بدي. يا رب هاي تنط على نهايتها الظاهر او على جنب. جرب عاد. اسمع واحد مننا يصير كف كذا. ها شوف انا بسويها وانت الحقني. okay اول شيء تهوش لها. شلون؟ انا اقول لك الحقني. اول شيء تهوش جنب زي كذا، بعدين تنط نطتين. شلون؟ والله العظيم اني والله اسطورة، والله اسطورة. هذا بيجي من فوق؟ لا بيجي من تحت. شوف يمديك تتعدى الثاني وتوقف ترى. قصدي الاول. انا حشرت الظاهر. لا تلف يمين. اوه هذا بيلف بعدين روح هنا. الله okay حلو. okay قول لي فيه. okay ما قد قعدت map اقل من نص ساعة يعني من المابات اللي زي كذا. حبيبي what لا تقول لي دقيقة وين انت؟ okay هذه new، تعرف new jump؟ وفخام. easy easy ما عليك اصبر. هنا new ثانية بعد، شفت؟ new على هذه بعد. صح عليك روح. مستوى. لو بسم الله. خرجت اهلي الله ياخذ بيسك. يا ساتر. okay وهذه لعبتي عاد. لعبتي انا ما شاء الله. easy الاولى و easy الثاني. هيلد ونروح. okay parkour. الو محمد. انا فوق. قام يسوي جلتشات الحين. ما اتفقنا. okay يا ساتر وش ذا الافخاخ؟ يا ساتر الافخاخ والله ما ادري شو مشيت معي. بموت ترى داري. يا ساتر. ايوه لا كله بسبة الانوار الله ياخذ بليسه. اتوقع الاخيرة. ايوه تنط نطه خفيفة على جنب. ما عليه عوضك الله. حركات الباركوريين هذولي ما اعرف لها يا اخي. كذا كذا لف يمين وعطها كذا ما ادري كيف سويتها. طيب خلني اشرح. طيب لا هذه سيد داري على بالي ما في. خشيت يسار، خشيت يمين، لا خشيت يسار يسار، لا تروح يسار يسار، خش معي. استهبل والله ما ادري ايش صار والله. اتوقع يسار يمين. وين 25 stage؟ كم stage الحين؟ 30 الظاهر. والله كثير. okay يسار يمين يسار، ولا رحت يمين انت؟ يسار يمين. اوه يسار دقيقة انا رحت يسار يمين. اي والله ما وين؟ يسار يمين يسار. ايش؟ يلا ان شاء الله ناخذ level ان شاء الله. بسم الله. يسار يمين يسار. okay ما خلص ده. تنط. okay في مكان لما نزلت تحت. وش مت انا لما نزلت تحت؟ ايه هنا. لا باركور. دقيقة يبغى لي اطيح اشوف وين الاماكن اللي تنزل لها. okay هنا يسار يسار يسار. هنا هوش ذا. هنا يسار هنا يمين. في ما يسار اول واحدة يسار. شوف مثلث يسار فوق. في النص اتوقع. سويته في النص بس اني تحمست ولفيت يسار. okay لا نسيت النص يا الله غبي الله يحفظني. اسمع انت خلصها بعدين. خلصها دقيقة وقف. وين نروح؟ مت من ذل. اتوقع انك لازم تطب محيفره صح؟ اتوقع انه يدخلك level ثاني. لا تطاب قبل شوي الله ياخذ بليس كنت تقول لي اصبر. والله شوف easy والله تبي الصدق يعني. اهلا والله ندي. اصبر. واليك. والله انبسطت الاخير. شكرا لك على ال map والله. صح ان ال map تصميمه جدا عادي لكن الانارات هذه اعطت شكل صراحة. محمد للحين ناشب بعيد ال music. كيف الحال؟ هلا والله. لا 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 ايه. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. code ال map في ال description. يعطيك العافية يا صاحب ال map. ودي بس انه يكون غرف مختلفة وزي كذا عشان يكون تصميم افضل. امانه تصميم عادي بس الانارات هي اللي معطي الشكل لانه رمضان وزي كذا. وشكرا محمد، قناة محمد ال description، code ال map في ال description. يعطيكم العافية على الدعم. نبغى نوصل هذا المقطع 10,000 like، تقدرون. لا تنسوا كود فيسل. اشوفكم على خير، سلام. وين؟